يعني انت متى تروح للزيارة الشعبانيه ليش تركز بس على السلبيات؟ ماكو ايجابيات؟ يعني ماكو بهذا اللون ايجابيات؟ ليش مرة ما ترجع من الزيارة؟ والله اكو جماعة مشغلين كذا، واكو جماعة يسولفون كذا، وشفت نساء ما ادري شو. ليش هيك؟ ليش تجلد ذاتك يا اخي؟ انت ليش احنا دائما نصير اهل سوداوية بتوجهنا وبلوننا؟ انت ليش تصير دعاية سلبية مجانية ضدك؟ يا اخي لا تجلد ذاتك. ماكو داعي احنا ورا كل انجاز يقوم به الشيعة، كل شعيرة يقوم بها الشيعة، ارجع اني اسخر صفحتي مثل بالفيسبوك او قلمي او لساني لتشخيص السلبيات، وبعد ذلك اروح شو اسوي؟ اصوب سهام النقد. والله شفت جماعة كانهم يرقصون، ما شفت جماعة يقرون قرآن، ما شفت جماعة بالصحن يقرون دعاء، ما شفت ناس تخدم مجانا، ما شفت ناس مسوي لهم معرض كتاب مصغر يبيعون بكتب عن الإمام المهدي. ليش احنا دائما نروح بس المن؟ بس للسلبيات. والله شفت مرأة شوية مطلعة من شعرها، ما شفت وحدة لابسة بوشية، ما شفت مرأة تمشي وهي بمشيتها مشية فاطمية زينبية. ليش الواحد دائما يروح المن؟ يروح للسلبيات.